حب الوطن مهدي جميع الإخوة والأخوات العاملين خارج أرض الوطن وعلى رأسهم الصديق الجميل هشام عزيري. يوم هجران بلادي ظنيت يوم عيد، قلت ننسى الماضي ونبدا حياة من جديد. صورة الغرب كانت في خيالي جنة خليد، تحطمت عند وصولي على صخرة قوى من حديد. تهميش، عنصرية واحتقار شديد، الحضارة عندهم غير كلام وتغريد. مثل سراب بعيد ظاهر فوق جليد. بكيت وتذكرت تاريخ ومجاد جدودي التليد، عبقرية وفنون عظيمة بلا تمجيد. أثارنا شاهدة بقوة على إبداعنا الفريد. عود يا خيل ديارك ولا تكون عنيد، تصان كرامتك وتعيش مهني بلا تهديد. شوك أرضنا ورد هذه حقيقة بلا تجريد، وساهم في تشييس رح بلادك العتيد. هذه وصية دهاب من جد الحفيد، في حق الوطن نحيا الموت شهيد، في حق الوطن نحيا الموت شهيد. وشكرا.